السلام عليكم أخواتي إخواني المناضلين. شكرا جد فخورة بنساء الجهة، تبارك الله عليكم. اليوم يعني جد فخورين بمجيئنا جهة فاس. يمكن جهة عريقة عزيزة على يعني قلب السيد الرئيس وأعضاء المكتب السياسي. نفتخر بمنسقنا الجهوي سيبو له كل التقدير والاحترام. في حقيقة غادي نخرجكم من الصناعة والاقتصاد والطاقة وغادي نمشيو لواحد المجال الذي كيهمنا جميع منذ الزيادة ديالنا حتى الوفاة ديالنا، وهو قطاع الصحة. قطاع الصحة بالجهة وبالمغرب ككل هو قطاع كنعرفوا أنه فيه مشاكل. الحزب له إلمام بالموضوع، والسيد الرئيس إلا تبعتوه البارح تكلم بزاف على واحد الموضوع اللي كيهمنا واللي بغينا نشارككم اليوم فيه، وهو طب الأسرة. اليوم احنا كحزب عندنا قناعة تامة على أن صحتكم كتهم الصحة. وملي كنقول الصحة راه أي واحد أول بعداك دعوة كندعيو باش كنقولوا له الله يعطيك الصحة، باش كعرفوا أن الصحة هي كل شيء. لا معنى الصحة ما يمكنناش نوضوا، ما يمكنناش نديروا هاد الشيء كاع اللي بغينا. فاليوم عندنا واحد المشروع اللي كيخدم عليه السيد الرئيس عن كتاب وكيتبعوا، وهو طب الأسرة. شنو هو طب الأسرة؟ اليوم كاينه واحد العشوائيه، وكاين واحد الا درنا واحد لو سونداج وغادي نديرو غادي نلقاو ان الناس كيعانيو من هذا القطاع وكيقولوا ان عندنا مشاكل. بالفعل عندنا مشاكل. عندنا مشاكل الحكمه هي الاولى، وعندنا مشاكل في توزيع ديال الاطر الطبيه وشبه الطبيه بالمنطقه. وهنايا كاين عندنا الجهه هي جهه غنيه بالقرى، فكنعرفوا ان غادي خصنا نديروا واحد المشروع ونخرطوا فيه جميع، وهو طب الاسره. شنو هو؟ كل اسره مغربيه عندنا اليوم في الجهه اولا في المغرب غادي يولي عندها طبيب ديالها خاص. هذا الطبيب غادي يعرف هذيك الاسره من الولد الصغير اللي يلاه تزاد حتى للجد، كيعرفوهم، كيعرف بسمياتهم، كيعرف الشجره لا جينيتيك ديالهم، باش كيولي هو اللي كيهتم بهاد الفئه، وهو اللي كيتبعها، هو اللي كياخذ لها المواعيد في داخل المستشفى، هو اللي كيعرف واش خصها تمشي مستشفى استشفائي، مستشفى جامعي، ولا هو غادي يمكن له يعمل الجميع. كاين واحد البرنامج الحزب يشتغل عليه، هو هاد التقنين ديال السلوك، ولا هو مسار العلاج اللي خصو يولي مدقق. حنا عرفنا ان المنخرطين ديالنا والمناضلين ديالنا كيتعبوا باش يوصلوهم الموعد، ولا كيتعبوا باش يشوفوا الطبيب الاخصائي. اليوم بهذا طب الاسره غادي يولي الطبيب ديالك اللي هو كيولي كيعرفك مزيان، وهو اللي غادي ياخذ لك الموعد، وهو اللي غادي يتبعك، وغادي يبقى شاد لك الموعد حتى تاخذو، وغادي يرجع له النتيجه ديال داكشي اللي خديتي. وبالتالي كيولي سهل على المواطنين المغاربه باش يتعالجوا وفي ظروف جيده. وهنا غادي يكون بيان واحد التقنين ديال الاليات، لان ملي كنقولوا طب الاسره خصو واحد مجموعه ديال الاليات والتدابير، وهي سهله. كنظن حنا كحزب الرؤيه ديالنا واضحه في هذا المجال، ونحن نثق في كفاءات ديالنا. فنقترح عليكم هذا المشروع ان شاء الله، لانه تبينات الكفاءه ديالو على صعيد العالم، وبعض الدول اللي خدات هذا طب الاسره كمسار لها ولات عندها 90% من المشاكل ديال الصحه محلوله. فعلاش لا المغرب اليوم ما يدخلش حتى هو في هذا في هذا المشروع المهم اللي غادي يعطي واحد ان شاء الله ما غاديش يبقى عندنا مشاكل شبه نهائيه في القطاع الصحي، وغادي تطلب موارد سهله اللي يمكن الحزب كيشتغل عليها. فباش ما ندخلش بزاف لان السيد الرئيس سوف يتكلم طويلا عن هذا المجال، فيمكن لي نقول لكم على اننا صحتكم كتهمنا. الجهه عندها مشاكل ديال الصحه، وحنا امنين على اننا معكم. 9 اقاليم ماشي سهله، عندها اغلبيه قرويه. هناك مناطق اللي ما يوصلهاش تطبيب، العيالات كيبغيو يولدوا ما كيلقاوش فين كيتمحنوا، كيولي عندهم الهاجس فين غادي يولدوا. فهاد المشاكل كلها حنا دايرينها في الاولويات ديالنا ودايرينها في البال ديالنا، وان شاء الله
نعدكم بمشروع سوف يسر المغاربة. وشكرا.